السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم دايرين أخوات؟ كي راكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ورمضان كريم. اليوم غادي نديروا واحد الوصفة سهلة ماهلة. نبدو مع على بركة الله. عندي زوج حبات بيض، مغرف ونص تاع طوماطيس، زيتون effilé، ال fromage râpé، زوج كيسان فرينة، الملح، الحرور، كاس حليب، هذاك ال pâté fumé، واللي بغات دير الكاشير ولا ال thon ولا الكفتة دير. وهنايا عندي قل من ربع تاع زيت. نبدو على بركة الله. درت الطوماطيس مع البيض، نخلطهم مليح مليح. نرحب بالاخوات اللي دخلوا عندي، مرحبا بكم، شرفتوني في قناتي وان شاء الله تعجبكم ويعجبكم المحتوى. نزيد هذاك الزيت، هذا madeleine مالح، ساهلين ماهلين، هذه من ما تلقاي ما ديري ديريهم. خلطي مليح نزيد هذاك الحليب. الحليب هنا عندي كاس تاع حليب بارد normal. نخلطوا المكونات كاع. نزيد انا هادو زوج كيسان فرينه، بصح جاتني شوية ثقيلة، نتوما ديروا كاس ونص. اللي عندها فرينه ما تشربش دير زوج كيسان، واللي عندها هي كاين في كل فرينه وحدها. وهنا خميره ال gâteau levure chimique، عندي un paquet. الدنيا بدات في الكاطو، قلت لهم انا راني عاد كيما قال لك الاخر عاد حاصله في الكرش، نغدا السيمانة الجاية ان شاء الله، وبنادم يبدا في خاطره au moins يدير واحد كاطو شباب في خاطره، ماشي يديرها سيمانه ومن بعد يديرها في ال congélateur ويقعد، لا. العجينة كيما هاك، لازم تتخلطوها مليح باش ما يقعدوش هذوك الكويرات، هذوك les grumeaux تما، تخلطوها مليح. نخلطوا كاع المكونات. واحد الشتا راهي طيح ما شاء الله، خير تاع ربي راهي طيح. هنا درت شوية حرور شوية ملح. شوفوا العجينة كي راها. المهم انا جاتني شوية ثقيلة، نتوما نقصوا الفرينة باش تجيكم خفيفة، باش يجيكم هذوك les madeleines خفاف. هنا درت هذاك الزيتون effilé، اللي ما تبغيش دير الزيتون ما ديرش الزيتون. ال pâté fumé تاني تبغي ديري بالكفته، قلي هذيك الكفتة مع البصله ولا الدجاج مع البصل وديريه، ولا ال thon، اي حاجة يفضلوها ولادكم ولا تفضلوها نتوما ديروها. هنا ال fromage râpé، هي مادام تزيدي فيها الفرماج تجي بنينه. نخلطوا كاع المكونات. الدنيا بدات في الكاطو اختي. انا قلت لهم ما زلت حاصله مع الكرش مع الماكلة تاع السيمانة الجاية، وربي برحمته اختي. شو هذا سباق، ديري منا كاطو، الاخرى ديري منا، الاخرى عجينه، الاخرى في خاطرنا. انا هاربين، بقي غير تكوري وتحطي، وما تحطي ديري كاطو شباب هكا همي، كي نحط العين تاكل قبل الفم. هنا جبت هذا ال moule تاع ال madeleine، اللي ما عندهاش هذا ال moule، هاد le plat كيما هاك، دير هادوك les moules تاع الحديد تاع ال madeleine ودير فيهم هاد les caissettes. هي de préférence ديروا هادوك les caissettes تاع الميفان، هادوك جايين شوية طوال، جايين كي les gobelets، هادوك غاية ما يجو ما يلصقوش بزاف، هادو شوية يتلصقوا. وتكونوا déjà شعلتوا الفرن على 180 درجه، يكون مسخن على 180 درجه. هنا بعد ما طابوا هما راهم حمر، غير بانوا لكم هكا، درت لهم هذاك ديروا ب cure-dent ولا خدمي. ايوا وهنايا ها هما زوقتهم انا ب tomates cerises، درت لهم فرماج من فوق tomates cerises، وخرجوا شابين ما شاء الله، وبالصحة والراحة وشهية طيبة، وإلى وصفة أخرى إن شاء الله. مع السلامة.